سيستعرض الله معه. لي عندكم دين من قديم، عندي لكم ذكريات سنين، عندي لكم آلاف التعليقات وركولة الأهداف، أيام الكامباك والريمونتادا، أيام ميلان وأرسنال، أيام الستة، وهناك في النيوكام هناك ثلاثية في مرمى وضارب وتنج. أيام يا برشلونة، من فترة لم أراكم بهذا التوهج، من فترة لم أراكم بهذا النيل، بهذه المتعة، لم أراكم من زمان بهذا الإمتاع. أيها الكتالوني، رجع برشلونة من جديد، رجع البرصة يمتع، رجع البرصة يسحر. هل هي مبالغة في تعليق يا ماذا؟ توحشنا أيام زمان، توحشنا أيام الدلال، توحشنا كورة زمان وكورة جمال وكورة أيام يا البرشلونة. نعم، تركتهم في حال مع كومان، عدت له مع تشافي في هذا المساء.